أزول أزول وقالي حبيبي نكولا وقالي دابا نكولا ونديني مرحبا يسون يا سي منون أساقا ما كحتوين بوغا وندينا راسات أشكيت كمية لا فيديو متقالا وتوين ما مكاتي توجدا. سلامي الحار لأحلى متتبعين، نقول لكم مرحبا بكم عند كولا. المتتبعين الجدد اللي انضموا لقناتي نقول لكم شكرا شكرا. ان شاء الله يا ربي المحتوى تاعي يعجبكم، ان شاء الله تدوا منه غير الفايدة. اليوم كما راكم تشوفوا كولا لحقتها العدوى ولا الحمى تاع المسكوتشو اللي راهي دايرة حاله في التواصل الاجتماعي. قلت pourquoi pas، وعلاش لا لا ما نجربهاش، حتى انايا عندي مناسبة قريبه. قلت الى خرجت مليحة نوجدها، ولا ما خرجتش مليحة نسبريميها وخلاص. mais كي خرجت والله العظيم صدمتني النتيجة ولا الريحة تاع الليمون، اقسم بالله قمة في الروعة. كملوا la vidéo حتى الاخير وتشوفوا كيفاش حضرتها وكل الخطوات، خاطرش كل خطوة مهمة. donc نقول لكم تبعوني حتى الاخير. اما كتوي ما تزوج موسكوتشو، موسكوتشو يجي خدم الحالة ديال les réseaux sociaux ناس pourquoi pas وين كينو هي الزيارة puisque ça l'occasion تقربت ان شاء الله. ان شاء الله هاتي تزوج داك مني غاسي قهيت سيغا l'avance وكني غتزرع ميها انا خاطر finalement يفقد الريحة وما تتشد l'éponge. كمية كانت وهي من les ingrédients يوكي ساريها نكيني ثورة ذا كذا ونتفكر les ingrédients exacts. ام كي يدي فا موسكوتشو ياكي اشكيت اي دوار داني موسكوتشو سيوه تملالت وندينا موسكوتشو كيوه تملالت ماشي موسكوتشو. وزريغ بلي كديفا ديفا كاكي la forme موسكوتشو mais البنه ماشي كيف كيف وندينا كان تيذت. نكيني خاصة ويت تصغري parce que c'est déjà les plusieurs recettes كاكي ديال موسكوتشو بصح هو كي c'est le meilleur خاصة ويت كاكي la recette صغري. ذاك حوايجها 5 ملايين دابا سالا une pincée de sel ايوا كنا السعديه le goût. 5 ملايين une pincée de sel الكاس السكر après هاد السايغ sous batteur هي قضية يميح ذوكي السيريس يتكن الخفا موسكوتشو. هنايا حبيباتي بالنسبة للمقادير، هنا نمد لكم المقادير المضبوطه وسير نجاح الموسكوتشو بكل التفاصيل. donc هنايا نحكمو 5 بيضات وكاس السكر نضربوهم مليح بال batteur حتى يطلع مليح ويتضاعف الحجم تاعو. كاين في مواقع التواصل يدور موسكوتشو بيضة واحدة، بصح انا نقول لكم هذاك ماشي موسكوتشو، سمحوا لي. الموسكوتشو لازم يكون فيه البيض. كيفاش باش يجي بنين ويجي كيما الاسفنج لازم يكون فيه البيض. surtout لا درتوه للعراس ولا درتوه كمشروع، خاطر ما لازمش كيفاش يقولوا نخدعوا الناس، ولا انا ما نحبش نخدع. هاني قدمت لكم الوصفة الصحيحة بكل التفاصيل. donc هنايا نحكمو 5 بيضات، هذاك ال moule تاعي يحكم 5 بيضات، ونطلعوها مليح بكاس سكر وقرصه ملح حتى يتضاعف الحجم تاعو ويتغير اللون تاعو. ومن بعد نزيدو له الزيت نفس الكاس اللي يرفد 220 مليلتر. نديرو له شوية بشوية. ذاكي ثورة غنكوماسي غاسنتالا الزيت شطح شطح خاطر يقاتنا راه في كلتنا مويش هذه صب باش يقارن ال mélange لا مزوالو. ومن بعد سنتالا شطح شطح الزيت على ما نكفى الزيت ني سينا عاد ندم الكاس داني تلفذ 220 مليلتر يون القيسه كل كيسان داير c'est pour ça ونتسرسها الكيسان ني وكذا كيف كيف. ومن بعد مي تكفى من الزيت ني استلم اي فكيتيات اي فكيني قد هي يموزغي. خاطر مثلا تدا الصماض وتشوفوا يا لم يحس مسيت قان الكيك الموسكوتشو نوان صافي ارتست تيات voilà يقعد تميلونجي ما كاكيا حاله ما تكفى الزيت هي شطح شطح بكذا وندن. حبيباتي كي نكملوا هذاك الزيت نبداو نزيدوا له الحليب الدافئ. ما لازمش يكون سخون، ما لازمش يكون بارد، لازم يكون معتدل الحرارة دافئ. نبداو نزيدوا له غير بشوية باش هكذا ما يطير لكمش، خاطر بال batteur ثذي فرفر كلش دارك يطير كلش. donc نزيدوا له غير بشوية. من كمية يفكيني غادي ندم الفارينة ذاك حواجا سين الكيسان د نفس الفارينة الكيسان ني ترفدن 220 مليلتر ذواكيا يقد ممسوح يقا تمسحم كنقارن صافي تبومبيار الكاس ني د الفارينة واسترم سين الكيسان ابري استرنو من الزست للسيترون اي غاستري غادي تزواره باش هذيك كاردي ريحانيه خاطر مثلا تدي تزواره تروحو كريحاني ما تميلونجي راكني دونك ريحانيه كتروح صافي نكتراخ ثاكا كيما راه الفارينه ومن بعد سرع الزست للسيترون بعد طفا يمتنو ميكسع الزست تصمر وسرع الجوني هذا قلت غوندني غالا اتانوم سيني ساشيين لا لوفير شيميك. حبيباتي كي نكملو هذاك الحليب نزيدو الفارينه. الفارينه حكمنا بنفس الكأس اللي هي في 200 ولا 220 مليلتر، نعمروهم بالفارينه لازم يكونوا ممسوحين. قلت زوج ونص، زوج ونص donc زوج كيسان ونص مع بعد نزيدو له زوج ساشيات تاع خميره كيميائية، نزيدو له زيت zeste ولا مبشور ليمون مع ال jus كيفاش نقولوا ال jus عصير هذيك الليمونه نعصروها بعد نزيدوها كامل هذيك الخليط. d'abord نديرو زوج كيسان تاع فرينه ومن بعد نكمل النص الباقي في الاخير كنخلط جميع المكونات. اداوذا ذاكي ميري غيفكيني غادا رنو سين الكيسان الفرينة وسرنو سين sachets la levure chimique وسرنو ذاغنيا ال zeste ال citron le jus ني ال citron ني وميكس على ال zeste اتزمر وسترا داخل après سينا مي mélanger كل les ingrédients اسرنو النفس ني الفرينة يقيمن. هكذا لازم يكون الخليط تاعنا ما يكون ثقيل ما يكون خفيف. هذه المقادير مضبوطة وناجحة 100%. إن شاء الله يا ربي تجربوا هذه الوصفة وتفرحكم في الأفراح تاعكم ولا في المناسبات تاعكم، خاطر موسكوتشو والله العظيم يحمر الوجه. الثاني هي مثل كفاية كل ذاين mélanger هاد ندم ال moule ناغ الموسكوتشو تروحون على ال four bien sûr. اسنالك شوية la margarine وسنانو الفارينة ما كتسوي après وكني عاون ديفاوك يا ذي إسايون بوذم بوغاون ديوث نتدبيرة نايوث الحاجة اسوايس اتخدمم اتطفما غوموني نكيني نغا غوما ديال زكين سوا سوا قموشني ال moule نوان نكيني خما واكي تبواطني شاكويا en poudre اريغ تدي تيماس توا سميريا فلاس وكاكيا يسدوك يا ذي يروحو كافيون بوذم. ان شاء الله يا ربي la méthode كي اكون تعجب وكنت تنفع. حبيباتي هنايا كتدبيره حكمت غطاء اي غطاء يجي على هذاك ال moule في الوسط، حكمته حطيته في الوسط ومن بعد فرغت فوقه هذاك العجينة ولا كيفاش نقول. تشوفوا كيفاش خرجت على وجه واحد. تدبيره ان شاء الله يا ربي تنفعكم. هنايا ال four شعلته على 160 درجه، طاب بالعقل والله العظيم خرج ما شاء الله، والصورة تعبر عن نفسها. سيسينا غترمى ال four، ال four كي jamais شاي غاس l'avance خاطر انا مش هذه يدي فاض juste مي كفي كلي شاي غاس في كلت après مقيته مشي ديفار شاي غاس 160 degrés 160 درجه مقيته مشي ديفار يفور دي بود سياقي و يبود اشكيت ذاكين كيني غوسا شوكولاني les tablettes تفل غير في اللون سخدمة chocolat tartiner سيرت دي شوية ويفكي وسمار غاز تري غاز تسفلا والديكور ما يتي مغربين الا واطاس الديكور فكي غاوند كان موسكوتشو نمشي ديفا الديكور مشي ونتقار كولا كل يوم ذي فنانة كنيسن كل يوم ذي ثورا يفغد الديكور تسلي فلاغ ديكور كل شيء لا ثورا ذي السوق المهم ثورا وانتفاغ موسكوتشو ومن بعد الديكور اكن قارن افنن كل يوم ذي فنن اكن يبغى. حبيباتي هنايا التزيين اختياري، هنايا حطيت هذيك الشوكولا، ذوبت شوية شوكولا مع الحليب، ومن بعد حطيتها فوق الموسكوتشو وزدت لها شوية كاوكاو effilé والاوراق الذهبية هذوك. وانتم تزيين اختياري، كاين كلش في السوق ما شاء الله، كاين ازهار، كاين بزاف عفايس تقدروا تزينوا بها، وكل واحد يخدم على حساب كيما يتخيل، خاطرش ما لازمش نقيدوكم في التزيين. التزيين كل يوم نقول التزيين اختياري والتزيين اذواق. المهم الموسكوتشو كيفاش خرج، المهم البنه تاع الموسكوتشو، ومن بعد التزيين كل واحد يزين كيما يحب. امشيو ندير يعني كي نختار عندي décor simple parce que نكون تشن ذات وخم كي نفكي عاوديني ديما ما كي ديكور يشبح genre simple وياها voilà. خمس شوية كاوكاو effilé سفلى les feuilles alimentaires dorées غاس شوية سفلى ويفغد اشكيف. donc ان شاء الله يا ربي يعجبكم. ترى جوز كان هي ديك وتويم داخل يمشي ديفا او نديني غير فوق l'éponge يعني نكون ترجي غادي يسميط parce que كيني تحيري تقليقه parce que ساعة وندخل مع المونتاج وندخل sinon غادي يروح الوقت سيكمي هي ديك زعما يحمى يعني يفغد اشكيف اور يفتوتس اور يبيع يفغد اشكيف. surtout كون ترجم حالة ما صمد ديفا كثر خير كثر. هايليك المسكوتشو تاعنا عن قرب كيفاش خرج، والله العظيم ديكور بسيط ورائع في نفس الوقت. كيفاش نقولوا يعجبك حتى بالعين. donc نقول لكم درك نقطعو وتشوفوا النتيجة بعينيكم. خرج اسفنجي وخرج خفيف وخرج بنين، surtout بهذاك الليمون خرج ما شاء الله. ثاني هي هاديك زعما موسكوتشوني وتويمني غاون نكو ترجي غير ما تكاوش شاكو يعني surtout chocolat tartiner ساريغ ثوار باش تكاو امانه حاله حاله غتولي بلا résultat mais بصح والله العظيم ما ديفغاش كيف يفغد ما شاء الله. ان شاء الله هذا موسكوتشات تسيم ديال الفروح نوان ان شاء الله الفروح يذومن ان شاء الله اكل يعجب ويدعو مكسل الخير. كما راكم تشوفوا راني قربت لكم الصورة، خرج مثقب ولا كيفاش يقولوا بالعربية، انا سمحوا لي دائما نقول لكم سمحوا لي على العربية. خرج هايل، خرج مصباح واني نشكر فيه. ان شاء الله حتى نتوما يعجبكم ونلقى تعاليقكم باللي وجدتوه وعجبكم. وصلت للختام، نقول لكم خليتكم في امان الله، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. اموسكوتشونا غاثنا يوجد افغد اكن كان تيبغى الخطر او نديني ان شاء الله هذا مسكوتات تسوجد ديال الفروح نوان ان شاء الله هذا الفروح يذومن ان شاء الله يا ربي اثي تسيم ويتدعو مكس الخير. جاكم دي لامان دي ثلويث ثيكلتني ظن ان شاء الله.